السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا هذا الياغورت هو هذا، شوفوا الاسم ديالو وشوفوا التاريخ ديالو، نهار 7 مارس 2024، 7 مارس 24. هذا توزع على المسافرين اللي جايين من كندا للمغرب على متن واحد الخطوط ما نقولش الاسم ديالها. عطاوهم دانون، ماشي دانون، سمحوا لي، ياغورت. ياغورت عطاوهم منتهي الصلاحية. كما كتشوفوا هما جاو نهار 31 مارس، وشوفوا هو تاريخ الصلاحية ديالو 7 مارس 24. كلهم انت ثلاثة تاريخ الصلاحية ديالهم سالات. ما بغيتش نقول اسم الخطوط ديال اللي جاو فيها. المهم نهار 31 مارس جاو من كندا للمغرب، وهذا هو اليوغورت اللي تفرق عليهم في الفطور.